السلام عليكم يا اخواني ويا اخواتي. اليوم يا اخوان جايين نبحث رحلة عن squad عشوائي. طلعوا يا اخوان، طلعوا. تفضل استاذ علاوي. لا دقيقة شوي يا اخوان بعد اذنكم، خلينا نحط هيك هيك. طلع، تفضل انت بس. اول package، يلا. شايفين؟ بس انا ما حكيت شيء عن كل باقي. بس طلع يا اخوان، ما حكيت شيء. كمبوز، مين كمبوز؟ السلام عليكم. كمبوز. السلام عليكم. ليش يا اخوان؟ ليش ليش؟ احكوا لي ليش، بس انتوا احكوا لي ليش. زي انا جاي العب يا اخوان، مالكم؟ طلع وبلاد بلدي بطلعوني. الله اكبر من الزمن. اخ. السلام عليكم، السلام عليكم شباب. عندكم مايك شباب؟ يلا يا اخوان احكوا لي. تفضل استاذ علاوي. مشكلة هسه بدك تسب؟ لا ما بسبش انا يا حبيبي، احنا ما بنسبش. هاي هاب، hi guys، hi guys. مرحبا. كيف حالكم؟ تلعبوا الشباب؟ تلعبوا؟ ها؟ اخ يا خالته لو تعرف حالته بس. طلعوا يا اخوان، اخوان لا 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 لا، شو هذا؟ هلا هلا اخوان، بدنا نلعب مع ناس يا اخوان. السلام عليكم يا اخوان. طلعوا بالله عليك، طلعوا ال squad هذا اللي بجنن، طلعوا ال squad هذا اللي بجنن يا اخوان. السلام عليكم يا اخوان، لا تنسوا ال like والاشتراك. كونوا كيف حالكم؟ تلعبوا يا اخوان؟ Good morning. هلا، من وين؟ من وين انت؟ مع السلامة اخوان. بعدين لا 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 هيك كثير أنا. Teacher. لا يا اخوان، الله يلعن ابو الحياة. لا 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 لا. طب انتوا ايش؟ انتوا احكوا لي شو مالكم انتوا؟ طلعوا احكوا لي شو يعني. هذا انسان من هذا تعبان، انسى تعبان، بيلعب مع squad وشاف حسابه واطي ما بيلعب معه، مستحيل. طلع يا اخوان، يا اخوان بالله عليكم مشان الله حد يحكي لي، مشان الله حد يحكي لي شو ماله هذا ال squad. بس بس حد يحكي لي بس، عندكم الباقي فهمكم كفاية. انتو شو رايكم؟ يلا احكوا لي يلا وبس. وهذا هو الفيديو اليوم. اليوم فيديو خفيف لطيف، بدون مونتاج، بدون اشي، بدون اشي، بدون وهس، بدون اشي. فد اصور لكم فيديو واطلع بس والله وبس يا اخوان. والله يا اخوان الله يسعدكم زي ما سعدتوني، وصلتوني 165 متابع. ان شاء الله باذن الله رح نوصل 1000 متابع في اقرب وقت. انا عارف انكم انتوا قدي، وعارف ان قاعدين نكبر شوية شوية، وان شاء الله بنكبر حب حبة يا اخوان. الله يسعدكم. كانوا معكم عمار Gaming، لا تنسوا ال like والاشتراك وكونوا كثار وصلوا على النبي وبس. سلامات. ان شاء الله رح ننزل لكم فيديو اقوى من هيك بجودة حلوة، بس انتوا اصبروا شوي شوي يا اخوان علي بس.